السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. وصلنا ولله الحمد إلى الموقع المطلوب، شاليهات ساوث ريزورت، تقع قبل الفحص الدوري في منطقة الباحة. الشاليهات هذه جديدة، تقريبا ما لها شهر أو شهرين. عدد الشاليهات 2. كل شاليه مجهز بمسبح، جلستين خارجية، نوافير وأشكال، يعني تصاميم رائعة جدا، بالإضافة إلى مسبح داخلي، غرفتين نوم وصالة ومجلس ودورتين مياه، يعني من الآخر. طبعا أنا جيت وتقابلت مع المالك، الله يبيض وجهه ويرزق على حسن الاستقبال، وأعطاني كافة التفاصيل. بإذن الله تعالى راح تكون في أسعار مرضية للجميع، تصميم عصري رائع جدا. والله يا جماعة الخير ما أقولها مجاملة، يعني تحس شاليه على يعني سكن، يعني حتى الواحد لو يستفيد من التصميم هذا انه يسوي له بعدين مستقبلا، عز الله روعه. بسم الله وعلى بركة الله نبدأ. شاليهات ساوث ريزورت منطقة الباحة من الشاليهات الجديدة والتي تقع قبل الفحص الدوري. طبعا وصلنا ما شاء الله تبارك الله عند الشاليهات، عددها 2، هذا 1 وهذاك الثاني. الحين راح ندخل الشاليهات. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، صلاتي على النبي. طبعا زي ما تشوفون يا جماعة، وصلنا الشاليه بهذا الشكل. هذا يدخلك للشاليه جوا، تصميم عصري رايق من الآخر. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. زي ما تشوفون المنطقة هذه طبعا جلسة خارجية، فيه النوافير الصناعية اللي تشوفونها هنا وهناك. طبعا هذا اسم الشاليه، شاليه ساوث ريزورت. طبعا هنا جلسة خارجية، وفي برضه هناك جلسة خارجية فوق. ولكن اللي لفت انتباهي هو الشكل العصري والتصميم الرائع جدا لهذه الشاليهات. طبعا يا جماعة الخير دخلت على اللوكيشن، وصلني إلى الباب بدون أي صعوبة. نسأل الله أن يبارك لأصحابها ويرزقهم ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. الحين دخولنا للشاليه. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. تدخلون الجلسة هذه، مطبخ نظام أمريكي مع جلسات، مسبح. شوفوا الجلسة هذه كيف، الجلسة هذه رايقة. طبعا الجلسة هذه زي ما تشوفون تلفزيون، بالإضافة إلى جلسة خارجية في هذا المكان. هذا الشاليه من الداخل تفتح الباب هذا فيه الجلسة الخارجية، تشوفونها هذه جلسة خارجية مطلة على المساحة هذه اللي قدام الشاليه. شوفوا كيف. طبعا زي ما تشوفون ما شاء الله نوافير صناعية، بالإضافة لجلسة خارجية تشوفونها ما شاء الله تبارك الرحمن. تابعوا المقطع هذا للأخير، راح يفيدكم إن شاء الله بالشاليه والتفصيل من الآخر وكافة التفاصيل. جلسة زي ما تشوفون، مطبخ أمريكي وجلسات، جلسة أيضا على الطاولة، مسبح. شوفوا ما شاء الله تبارك الله التصميم هذا، والجلسة هذه ولها أو عندها تلفزيون. جلسة خارجية تطلع على الشاليه من برا. شوف الحين بسم الله ما شاء الله. هذا مطبخ. طبعا عندكم هذه أكرمكم الله دورة مياه. بسم الله ما شاء الله. غرفة النوم الرئيسية مجهزة بتلفزيون. هذه غرفة النوم الرئيسية ما شاء الله تبارك الرحمن. طبعا عندها أكرمكم الله دورة مياه. وهذه غرفة النوم الثانية، غرفة نوم أخرى يخدمها طبعا دورة المياه اللي هناك.
الله يمسيكم بالخير جميع المتابعين الكرام، حياكم الله من منطقة الباحة، حياكم الله من شاليهات ساوث ريزورت الجديدة والتي تقع بالقرب من الفحص الدوري بمنطقة الباحة. طبعا الموقع ورقم التواصل كلها موجودة وراح ننزلها إن شاء الله في نهاية التغطية. أيضا الحلو في الموضوع أن في هناك خصم للمتابعين الكرام بإذن الله تعالى. الشاليهات اللي احنا موجودين فيها اليوم هي عبارة عن قسمين ما شاء الله، لو تلاحظون في جلسة خارجية بالإضافة إلى هذا التصميم وهذا الشكل الأكثر من رائع ما شاء الله تبارك الرحمن. نسأل الله أن يبارك الراعيها. بسم الله ما شاء الله، صلاتي على النبي. طبعا يا جماعة الشاليهات الاثنين نفس الشكل، داخل في مسبح وفي صالة وفي مجلس وفي مطبخ أمريكي وفيه غرفتين نوم ودورتين مياه، ويعني شغل من الآخر. نسأل الله أن يبارك الراعيها ويرزقه من واسع فضله. إبداع بمعنى الكلمة. الله يمسيكم بالخير، علومكم يا مطاليق، عساكم طيبين. أسأل الله العلي القدير أن ييسر أمورنا وأموركم لكل خير. التصميم اللي تشوفونه وراي الآن ما شاء الله تبارك الرحمن، تصميم عصري، تصميم رائع، تصميم أول مرة أشوف يعني زيه صراحة في المنطقة. بإذن الله تعالى منطقة الباحة محافظاتها راح تكون يعني واجهة سياحية عالمية بإذن الله تعالى. هذا اللي نطمح له عفوا خلال السنوات والأعوام القادمة. شاليهات ساوث ريزورت بالقرب من الفحص الدوري، اللي أعجبني صراحة وعدته أكثر من مرة اللي هو تصميم المبنى. يعني هذا المبنى الواحد يقدر يستخدمه كاستراحة شاليه أو حتى سكن، ويقدر الواحد يستفيد منه خلال الأيام القادمة إذا الله يستر أمورنا وأموركم إن شاء الله. وفكرت أنك تعمر التصميم هذا شيء من الآخر. شوفوا أنتم، إبداع بمعنى الكلمة. الجلسة الخارجية وهذا الشعار تبع الشاليه ما شاء الله، يعني شعار رايق صراحة. هذه النوافذ بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. لو تلاحظون هذا الحوش شوفوا كيف، طبعا المدخل من هنا حرصت اني اصور لكم الاضاءات في الليل، لان الاضاءات في الشاليه معطيه شكل جمالي من الاخر. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. هذا المدخل، راح ندخل للشاليه الان. هذا مدخل الشاليه. شاليهات ساوث ريزورت بمنطقه الباحه بالقرب من الفحص الدوري. اول ما تدخلون هذه الجلسه عندكم مطبخ نظام امريكي مع جلسات، السماعات وجهاز الليزر متعدد الاضاءات، الواي فاي، برامج المشاهده كلها موجوده، مسبح. الصاله هذه او المجلس سقفها مرتفع وأثاثها رايق، عشان كذا معطية شكل إبداع من الآخر ما شاء الله تبارك الرحمن. طبعا مجهز بشاشة. هذه جلسة خارجية تطل على الساحة اللي صورتها لكم قبل شوي. طبعا هذيك اللي هناك المنافع اللي هي غرفتين نوم، غرفة رئيسية بدورة مياه وغرفة نوم أخرى معها دورة مياه، بالإضافة إلى مغاسل، بالإضافة إلى المطبخ. بسم الله ما شاء الله يا جماعة الخير، لا يفوتكم زيارة هذه الشاليهات. الموقع هذا يا جماعة الخير موقع جميل ورايق للجلسة. طبعا جلسة خارجية زي ما صورتها لكم قبل شوي. الجلسة الخارجية هذه تطل على الحوش بشكل عام، بالإضافة للجلسة الخارجية اللي برا زي ما تشوفون. طبعا ما شاء الله تبارك الرحمن، النوافير الصناعية وشعار الشاليهات والجلسة الخارجية معطية شكل جمالي من الآخر. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. طبعا تدخلون من برا من الجلسة الخارجية، المسبح، المطبخ نظام أمريكي، الصالة هذه اللي نعيد ونرجع فيها أكثر من مرة، معطية شكل من الآخر ما شاء الله بحكم ارتفاع السقف وأثاثها من الآخر مميز. طبعا فيها زي ما تشوفون شاشة. عندكم برضو هذه جلسة هنا، في برضو طاولة مع كراسي، بالإضافة إلى
أكرمكم الله، غرفة نوم رئيسية بدورة مياه، وهنا غرفة نوم أخرى بدورة مياه هنا، بالإضافة إلى المطبخ نظام أمريكي. نهاية التغطية بإذن الله تعالى لهذا اليوم من شاليهات ساوث ريزورت في منطقة الباحة بالقرب من الفحص الدوري. عدد الشاليهات 2، الشاليهات مجهزة بمسابح بالإضافة إلى جلسات خارجية في المنطقة هذه، وجلسة خارجية في البلكونة هناك، صالة، طاولة طعام، في زي المجلس وزي صالة الاستقبال، بالإضافة للمسبح ومطبخ نظام أمريكي وغرفتين نوم ودورتين مياه. أكرمكم الله. طبعا الشاليه يجهز لكم الواي فاي، السماعات، أيضا جهاز ليزر متعدد الإضاءات، بالإضافة إلى برامج المشاهدة من نتفليكس وشاهد وغيره. بإذن الله تعالى راح يكون في خصم للمتابعين الكرام، راح أنزل لكم كافة التفاصيل بالإضافة إلى صور صورتها لهذا الموقع الجميل، راح أنزلها بإذن الله تعالى في نهاية التغطية. لو تلاحظون أكثر السنابات وأكثر المقاطع ارفعوا الشاشة، لأن فيها رقم التواصل وفيها السناب المسؤول عن هذه الشاليهات. السلام عليكم وأسعد الله صباحكم. أنا عارف أنه الكل يسأل عن موضوع الأسعار، ويشهد الله أني حرصت بقدر الإمكان أنه السعر يكون مناسب للجميع حسب الاتفاق بيني وبين الملاك. طبعا يا جماعة الخير، السعر للقسم الواحد 2000 ريال، ولكن في خصم 15% راح يكون السعر 1700 ريال للقسم الواحد، بدل 2000 1700 ريال. طبعا اللي بياخذ يومين، اللي بياخذ 3 أيام، هذه فيها تخفيض أكثر وأكثر، وفيها عروض أكثر وأكثر، راح أنزلها لكم، وراح يكون رقم التواصل موجود، تقدرون تتواصلون معهم وتسألون عن الأسعار. الشخص اللي بياخذ يوم غير يومين غير 3 أيام، فعشان كذا يعني راح يكون في تفاوت في الأسعار. اللي يبغى أوصل إن القسم راح يكون ب 2000 ريال قبل الخصم، لكن بعد الخصم أصبح 1700، الخصم 15%. الحلو في الموضوع، الحقوا الخصم بكرة وبعده من 2000 ريال إلى 1200 ريال فقط يومي الخميس والجمعة. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وأتمنى أن التغطية اليوم كانت مناسبة ولا كانت ثقيلة عليكم، مع أني عارف أني كثرت عليكم المقاطع، ولكن جمال الموقع يجبرني أني أصور مقاطع كثيرة للأمانة. الله يبيض وجيهكم ملاك شاليهات ساوث ريزورت، شكرا لكم من أعماق القلب. التخفيض يا جماعة الخير، القسم بدل ما هو ب2000 15% 1700 ريال بعد الخصم. اللي بياخذ يومين 3 أيام 4 أيام يختلف، راح يكون الخصم أكثر وأكثر. ولكن الحلو في الموضوع، إذا أنكم تبغون تستفيدوا من الخصم بكرة وبعده الخميس والجمعة من 2000 ريال إلى 1200 ريال فقط يومين، بقية الأيام راح يرجع الخصم من 2000 إلى 1700. يعني الخصم إن شاء الله موجود على طول، ولكن بدل 2000 1700 ريال، لكن بكرة وبعده من 2000 إلى 1200 ريال فقط.